حسین جانم امشب با زبان علی مرتضی با خدا مناجات کنیم که تو مسجد کوفه می نشست ناله می زدش میریخت این جملات و زمزمه می کرد اللهم انی اسألك الامان یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم و اسألك الامان یوم یعض الظالم علی یده یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا و اسألک الامان یوم یعرف المجرمون بسیماهم فیؤخذ بالنواصی والأقدام و اسألک الامان یوم لا یجزی والد عن ولده ولا مولود و جاز عن والده شیئا ان وعد الله حق و اسألک الامان یوم لا ینفع الظالمین معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار و اسألک الامان یوم لا تملك نفس لنفس شیئا والأمر يومئذ لله وأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وأسألك المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا
ثم ينجي كلا نرگز نجات پیدا نخواهد کرد انها لظى نزاعة للشوى مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت المولى وأنا العبد وهل يرحم العبد إلا المولى مولاي يا مولاي أنت المالك وأنا المملوك وهل يرحم المملوك إلا المالك مولاي يا مولاي أنت العزيز وأنا الذليل وهل يرحم الذليل إلا العزيز مولاي يا مولاي مولاي يا أنت الخالق وأنا المخلوق وهل يرحم المخلوق إلا الخالق مولاي يا مولاي أنت العظيم وأنا الهجير وهل يرحم الهجير إلا العظيم وهل يرحم الهجير إلا العظيم مولاي يا مولاي أنت القوي وأنا الضعيف وهل يرحم الضعيف إلا القوي مولاي يا مولاي أنت الغني وأنا الفقير وهل يرحم الفقير إلا الغني مولاي يا مولاي أنت المعطي وأنا السائل ساعتك ولنديك ما بداية مولا جانب وهل يرحم السائل إلا المطيع
أنت الحي وأنا الميت وهل يرحم الميت إلا الحي مولاي يا مولاي أنت الباقي وأنا الفاني وهل يرحم الفاني إلا الباقي مولاي يا مولاي أنت الدائم وأنا الزائر وهل يرحم الزائر إلا مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق مولاي يا مولاي أنت الجواد وأنا البخيل وهل يرحم البخيل إلا الجواد مولاي أنت المعافي وأنا المبتلى وهل يرحم المبتلى إلا المعافي مولاي يا مولاي أنت الكبير وأنا الصغير وهل يرحم الصغير إلا الكبير مولاي يا مولاي أنت الهادي وأنا الضال وهل يرحم الضال إلا مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت الرحمن وأنا المرحوم وهل يرحم المرحوم إلا الرحمن مولاي يا مولاي أنت السلطان وأنا الممتحن وهل يرحم الممتحن إلا السلطان مولاي يا مولاي
أنت الدليل وأنا المتيب وهل يرهم المتهير إلا الدليل مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب وهل يرهم المذنب إلا الغفور مولاي يا مولاي أنت الغالب وأنا المغلوب وهل يرم المغلوب إلا الغالب مولاي يا مولاي أنت الرب وأنا المربوب وهل يرم المربوب إلا مولاي يا مولاي أنت المتكبر وأنا الخاشع وهل يرم الخاشع إلا المتكبر مولاي يا مولاي ارحمني برحمتك وارض عني بجودك وكرمك وفضلك يا ذا الجود والإحسان والتول والامتنان برحمتك يا أرحم الراحمين حسین جانب حسین جانب خدایا به امشب بچای علی هممونو ببخش خدایا به عشق چشم حسنین علیهم السلام به عشق چشم زینبین خدایا فرج امام زمانمون برسان